اللي حب شي طريق واختار يسلك منها يشوف الاولى اللواله اللي سلكوا منها اش استفدوا منها، واش نفعتهم ولا ضيعتهم، واش نجحاتهم ووصلتهم ولا دمراتهم. ايوا فكر مزيان. ولا اختاريتيها نفرض نجحاتك مبروك عليك، ولا ضيعاتك اسكت وتحمل فاتورة اختيارك. ما تبقى ديك الساعة يعني تبقى تزمر. الناس ملي عرفت تفكر وعرفت تمر، انت تبقى تولول وتزمر. تحمل انت مسؤوليتك. هايا ربي عطانا عقل باش نعرفو مزيان كي نفكرو فيه. كاين اللي ملي تيكون صغير كيكون يا اما مقاد يا اما مشاغب، وكاين اللي مشاغب ولكن كتقادكي وباغي يوصل وباغي طريق النجاح لنفسه. تيختار العلم وكيمشي وتيوصل مزيان. وكيكون لا مختار تيبغي غير التفاهة وكذا، في الاخر كيخسر. كاين عاوتاني حتى الاصدقاء، كاين اللي كيختار الصديق يعني الوفي، الصديق الصالح، وكاين اللي كيختار الصديق السيء. الصديق الصالح راه كينفعو، كيوصلو، كينجحو في حياته، لان كيتشاور معاه ديما، كتلقاه كينصحو، تيبغي الخير. كيختار الصديق السيء تيحطمو ويرسل ليه كاع المستقبل ديالو في خطره. عاوتاني كاين شحال من ادمان. كاين اللي كيكون مدمن على الخير، يدير حاجة مزيانه، يدير شي صلاح لنفسه، يتعامل مع الناس، يدير شي منفعه لراسو، يتقن صلاة ربو سبحانه وتعالى، يتقن دين ربو سبحانه وتعالى، يتقن شحال من حاجة. وكاين اللي كيكون مدمن على الحاجة اللي هي مدمرة قاتله سامة، بحالاش؟ بحال المخدرات، الخمور، شحال من بليه وشحال من هذا، حتى في الاخر تيتبع السموم، حتى في الاخر تيخرج على راسو بنفسه، كيضيع نفسه وكيدمرها وكيولي من حط القيمة. الكلب احسن منه، الكلب عنده كرامة وعنده عزه النفس عليه هو، تيولي مرمي غير جهة القمامات. حتى واحد ما حاملو، حتى واحد ما قابلو. وبنادم هذاك دابا ولا بنادم هذيك، اعوذ بالله من هذا النوع هذا.